بسم الله. السلام عليكم خوتي. Bon، نوري لكم ال jardin تاعي. هنا راني غارس النعناع، راني غارس التيزانه. دوك نروحو l'autre partie du jardin، نوريكم حشيش الشربه ونوري لكم معدنوس. علاش راني نوري لكم هادي؟ باش ن partager معاكم واحد l'idée concernant recyclage، triage des déchets وكلش. تسمى كي يكون عندكم de la matière organique، شا ديروا بها au lieu ترموها؟ هنايا راه كاين الحشيش وكاين معدنوس. Au lieu ترموها في la poubelle حاشاك، قال on va la réutiliser comme engrais naturel. شا غادي نديرو بها؟ دوك نوريكم خوتي. On y revient. Bon، انا كي يكون عندي كشور تاع البطاطا، les chutes تاع la salade، كشور تاع طوماطيش، تاع تشينا، انا ما نرميهمش في la poubelle. انا شنو ندير؟ عندي une boîte نلم فيها كشور تاع تشين كيما راكم تشوفوا، تاع الجبل البان وكلش. شنو ندير؟ نحفر un petit trou في la terre و je les mets dedans tout simplement، afin que هاد la matière organique elle se décompose avec le temps و elle nourrit la terre. درك لا نتوما عندكم un jardin وباغيين تغرسو، هاو عندكم un engrais naturel راكم ربحتوه، وش تغرسو في le jardin تاعكم ينوض وينوض تبارك الله مزيان. علاه؟ Parce que التربة راهي riche en sels minéraux وراهي riche en matière organique، تسمى التربة مليحة. ولا ما عندكمش un jardin وراكم ساكنين في une cité، كاين تحت les bâtiments des jardins et tout، ديروهم في la terre. Au moins la terre هذيك نهار تبغوا ديروا فيها ال gazon ولا تكون une terre riche. Concernant الحتله تاع القهوة، bon هادي la boîte elle est vide parce que راني خويتها. شندير انا؟ الحتله تاع القهوة ما نرميهاش. واش ندير بها؟ نلايمها، ومن بعد chaque semaine شندير؟ هذيك الحتله تاع القهوة au lieu نرميها في la poubelle، نديرها في les plantes تاوعي. C'est un excellent engrais تاني concernant لاتاي aussi la tisane. دركا au lieu لاتاي وتيزانه كيفضل لي في الكاسرونه نرميه في l'évier، نروح نرميه في التراب، نسقي به les plantes تاوعي، نسقي به الشجر، parce que ça contient des sels minéraux pour enrichir الاخر وننفع بها les plantes تاوعي. Voilà، هاي ليك فكرة اللي بغيت نتقاسمها معكم. لا عجبتكم راكم تخدموا بها، لا ما عجبتكمش c'est pas grave، حنا ما خسرنا والو. و ça serait bien de la partager afin que نستفادو كاع وندو معاكم حسنات. الله يرحم والديكم.